عايز تروح دهب بس ما عندكش فكره تروح ازاي وبكام وتعمل ايه هناك وايه كل الاكتيفيتيز اللي موجوده في دهب، اتفرج على الفيديو ده. اهلا يا جماعه، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل فيديو جديد في السيريز بتاعتنا اللي هي تروح فين وبكام. اللي ما يعرفش احنا ايه الفيديوهات اللي احنا عملناها لحد دلوقتي، عملنا تروح فين وبكام لمرسى علم ونويبع، وعملنا الباراجلايدنج في العين السخنه. النهارده هنعمل تروح فين وبكام لدهب. اللي مش عارف بقى احنا بنتكلم على ايه في الفيديوهات دي، فتعالوا اقول لكم كده 3 حاجات اللي احنا هنتكلم عليهم في كل الفيديوهات بتاعه تروح فين وبكام. اول حاجه هنتكلم عليها هي الترانسبورتيشن او المواصلات، تاني حاجه هنتكلم عليها هي الاكتيفيتيز، وتالت حاجه هنتكلم عليها هي الاكوموديشن او السكن. فيلا بينا من غير رغي كتير نبتدي باول حاجه وهي المواصلات. تروح دهب ازاي وبكام؟ في وسائل مواصلات كتيره قوي ممكن توديك دهب، وشركات كتيره قوي بتروح دهب على طول. انصحك لو انت هتاخد اي حاجه حاول خدها بالليل علشان توصل الصبح، لان الطريق حوالي من 6 ل 10 ساعات على حسب التسهيل وعلى حسب حظك وعلى حسب انت رايح امتى، لان في نقط تفتيش كتيره جدا في الطريق، فطبيعي ان انت ممكن تتاخر. طيب ايه الشركات المعروفه عامه اللي بتودي دهب؟ هتلاقي عندك جو باص، وهتلاقي عندك بلو باص، وهتلاقي عندك وي باص. انا الصراحه بفضل على طول وانا رايح دهب او انا رايح نويبع او انا رايح اي حته في المنطقه دي ان انا اروح بباص هاي اس. ليه بقى تفضل على طول الهاي اس مش الباص الكبير؟ عشان بيبقى اسهل جدا في التفتيش، عدد الناس بيبقى قليل، فالناس بتتفتش اسرع وتبتدي ان انت تتحرك اسرع، ما بتوصلش متاخر قوي. انما لو باص كبير هتستنى حوالي 50 بني ادم لحد ما يتفتشوا واحد واحد، وبعد كده تتحرك تاني. الفكره ان انت مش بتقف مره واحده بس في الطريق، لا انت بتقف مره واثنين وثلاثه وساعات 4، فان انت كل مره تستنى 50 بني ادم عشان تتحرك. الموضوع هيبقى مرهق جدا ليك، خصوصا لو انت مسافر بالليل فتبقى عايز تنام ومش عارف. الحاجات اللي بتوفر هاي اس عامه هتلاقيها وي باص، وهتلاقي جو باص عاملين سيريز كده اسمها جو باص ميني، دي برضو هاي اس وهتوديك بسرعه مقارنه بالباص الكبير. الفرق الوحيد اللي انا عارفه عامه ان وي باص بيسمحوا لك ان انت تاخد حيوان اليف معاك، فممكن تسافر مع الحيوان بتاعك سواء كلب او قطه او ايا كان، تسافر بيه بتحجز له كرسي زيه زيك بالظبط وبس. الموضوع سهل جدا يعني. في طبعا شركات تانية زي الخليجيه وابو روان، ودي اسعارهم بتبقى اقل بكتير قوي من الشركات التانية، بس التشيك بوينتس بتاعتهم برضو بتبقى مختلفه. لو انت هتسافر مع وي باص او جو باص ففي الغالب افريج التيكت كده بتاع الهاي اس هيبقى بحوالي 280 جنيه، ولو انت قررت تسافر مع شركه تانية مش معروفه قوي فممكن تلاقي التيكت ب 170 جنيه، 200 جنيه، اقل شويه طبعا من اسعار الشركات المعروفه. دي بالنسبه لي بتكون انسب طريقه ان انا اروح بيها دهب. بس لو انت معاك عربيه الموضوع هيبقى اسهل بكتير، بس الفكره ان انت مش هتحتاج العربيه قوي لما تروح دهب، فعشان كده على طول بفضل ان انا اروح بمواصلات، وخصوصا الهاي اس. في مواصلات ما اتكلمناش عنها وهي المواصلات اللي هتوديك الاكتيفيتيز عامه في دهب وسعرها هناك كام، ودي هنتكلم عليها بالتفصيل في البوينت بتاع الاكتيفيتيز. فيلا بينا نخش بقى في بوينت 2 اللي هو الاكتيفيتيز، وده بوينت هيكون طويل شويه علشان في حاجات كتيره قوي تتعمل في دهب، فيلا بينا نتكلم عليهم واحده واحده. اول اكتيفيتي ممكن تعملها في دهب وهي الاكتيفيتي المشهوره جدا هي ان انت تروح البلو هول، وبعد كده تروح ابو جالوم، وبعد كده تروح البلو لاجون. كل ده بقى بكام وبتروح هناك ازاي وبتعمل ايه هناك؟ خلينا نتكلم عليهم واحده واحده بالتفصيل. اول مكان هتروحه هو البلو هول، وده هتتحرك من الممشى، هتطلع تاخد اي عربيه نص نقل وهتديها من 40 ل 60 جنيه، والرقم ده طبعا بيتقسم عليكم لو انتوا مجموعه. اول بقى ما توصل البلو هول هتروح هناك، ممكن تحط حاجتك في اي حته او ممكن تقعد، هتلاقي فيه كافيهات كتيره قوي على البلو هول، ممكن تقعد في اي واحده وتطلب اي حاجه هناك. الناس بتعمل ايه اصلا في البلو هول؟ بيعملوا حاجتين بالظبط، يا اما بيعملوا سنوركلينج يا اما بيعملوا دايفنج. السنوركلينج بتنزل من حته اسمها شقه تعبان وتفضل ماشي معاها، وبعد كده بتفضل تلف كده لحد ما توصل للمطلع تاني، وفي الطريق ده بتشوف شعاب مرجانيه كتيره قوي، وبجد المنظر هناك حلو جدا زي ما احنا شايفين دلوقتي. تاني حاجه ودي ما ينفعش تعملها غير لو انت اكسبرت جدا في الدايفنج، وهي ان انت تدايف في البلو هول. بلو هول ليها اسم تاني وهي مقبرة الغطاسين، وده لان في ناس كتيرة جدا ماتت في البلو هول. انت حتى لما تروح هناك هتلاقي فيه زي حيطة كده مكتوب عليها اسامي الناس اللي ماتت في البلو هول وهي بتحاول تعمل الغطسة دي. فالغطسة دي مش لأي حد، دي بتبقى محتاجة عدد تدريبات مهول، انا معرفش الرقم كام، وبتبقى محتاجة عدد غطسات معينة. فلو انت انترستد عامة في الكونسبت بتاع الدايفنج ممكن تروح هناك وتسأل دي بتتعمل ازاي وبتحتاج ايه عشان تعملها. بس لو انت لسه بيجنر في الموضوع فما تفكرش في الموضوع ده
حاجه اصلا، روح بس اعمل هناك سنوركلينج وانجوي البلو هول. من البلو هول بقى بتتحرك لابو جالوم، وعندك طريقتين بالظبط تتحرك بيهم لهناك، يا اما هتعمل هايكنج من البلو هول لحد ابو جالوم، يا اما هتاخد لانش من اللانشات اللي بتبقى موجوده، ودي سعرها بيبقى ثابت حوالي 70 او 80 جنيه، بتدفع التيكت وبتروح باللانش لحد ابو جالوم. الناس اللي بتفكر تعمل الهايك عامه، الهايك بيبقى مدتها حوالي 40 دقيقه او 50 دقيقه حاجه كده، والهايك مسليه جدا لان انت بتبقى بتهايك على البحر، فالموضوع لذيذ، ودي بتبقى من غير فلوس للناس اللي عايزه توفر ال 80 جنيه عامه. بعد ما بتوصل ابو جالوم بتروح هناك بتقعد على البحر شويه، ممكن تشرب شاي هناك او اي حاجه، وبتنزل تعمل سنوركلينج في الميه، وبعد كده بتطلع تاني وبتاخد اخر مواصله اللي بتوديك البلو لاجون. تاخد عربيه نص نقل ثمنها 250 جنيه رايح جاي، 125 رايح و125 اللي بترجعك من هناك. سعر العربيه دي بيتقسم على عدد الناس اللي موجوده في العربيه، لو انتوا 2 هتتقسم عليكوا، لو انتوا 3 هتتقسم عليكوا، لو انتوا 4 5 هتتقسم عليكوا برضه. فلو انت عايز توفر عامه حاول اركب مع ناس، او حاول انت تكون رايح اصلا مع اصحابك، فهتوفر جامد قوي في الحتت دي. بعد ما توصل البلو لاجون هيبقى قدامك حلين، يا اما تبات في كامب من الكامبات اللي هناك، يا اما هتقعد لحد الساعه 5 تقريبا وتروح عشان تلحق تروح قبل الغروب. بس لو انت ناوي تكامب عامه في البلو لاجون، طبيعه البيات في البلو لاجون مش اسهل حاجه عامه، انت هتبات في هات او خيمه خوص، ومفيش شبكه او ارسال هناك خالص، فدي حاجه برضو المفروض تبقى عارفها. فقبل ما تخش كده على البلو لاجون كلم اي حد قول له ان انت مش هيبقى معاك شبكه لمده ليله كامله. لو انت ناوي اصلا تبات هناك بقى، فخليني اقول لك على شويه نصايح كده. اسعار الكامبات هناك بتبدا من 100 جنيه في اليوم لحد 300 جنيه في اليوم. الكامبات اللي هتلاقيها في اول اللسان دي بتبقى ارخص كامبات، والكامبات اللي بتلاقيها في اخر اللسان دول بيبقوا اغلى كامبات. ال 100 جنيه دي بتبقى من غير اكل، وال 300 جنيه دي برده بتبقى من غير الاكل. لو انت عايز تزود الفطار والعشاء، رينج السعر بتاع الفطار والعشاء مع بعض بيتراوح ما بين 100 جنيه و150 جنيه، ممكن 200 جنيه لو الكامب بقى نضيف قوي. بس انا ما قعدتش في حاجه قبل كده دفعت فيها 200 جنيه عشان فطار وعشاء. بس نصيحتي عامه هات برده معاك اكل، علشان ممكن تجوع في النص كده، فيبقى معاك حاجه تسناك بيها. اخر معلومه هقولها عن البلو لاجون عامه، ان انت ممكن برده تتعلم هناك كايت سيرفنج، فلو انت انترستد اصلا في الرياضه دي ممكن تروح تتعلمها هناك، ودي من اكتر الاماكن الحلوه اللي ممكن تعمل فيها كايت سيرفنج في مصر عامه. ودي كانت كل الديتيلز اللي المفروض تبقوا عارفينها عن رحله البلو هول، ابو جالوم، والبلو لاجون. خلينا بقى نخش في الاكتيفيتيز التانية اللي بتتعمل في دهب. نخش بقى في الاكتيفيتي اللي بعدها اللي ممكن تعملها في دهب، وهي ان انت تروح شاطئ اللاجونة. شاطئ اللاجونة هو شاطئ مفتوح في دهب، وهو شاطئ ببلاش. ممكن تتمشى للشاطئ ده من الممشى، او ممكن تاخد اي عربية نص نقل وهتوصلك هناك من برضو 40 ل 60 جنيه العربية كلها. يعني لو انتوا 4 أو 5 في العربية برضو السعر ده هيتقسم عليكم. هتروح هناك هتقعد، هتلاقي في ناس بتعمل ويند سيرفنج هناك، هتلاقي في ناس بتعمل كايت سيرفنج. دي حاجات ممكن تتعلمها هناك لو انت عايز. بس لو انت مش عايز اي حاجه وعايز تقعد تروق على نفسك على البحر، فهات فرشتك واقعد على البحر وانزل عوم واطلع اسمع مزيكتك وخلاص كده. برده من الاماكن قوي اللي مشهوره هناك بالسنوركلينج هي منطقه الثري بول، والثري بولز دي من المناطق اللي ممكن تعمل فيها سنوركلينج او دايفنج. انا الصراحه بفضل اروح اقعد على اللاجونه على طول، بس لو انت عايز تعمل سنوركلينج فانصحك تروح البلو هول او الثري بولز او ابو جالوم. دي الاماكن الحلوه قوي اللي ممكن تعمل فيها سنوركلينج في دهب. المواصلات للثري بولز من حوالي 120 ل 150 جنيه، ممكن تقسمها عليك انت واصحابك، فمش هتحس قوي بالسعر بتاع المواصلات. حاجات بقى ما ينفعش ما تعملهاش عامه لما تروح دهب، هو ان انت تتمشى في الممشى وتقعد على كافيه على البحر وتشرب قهوه. الحاجات دي اظن شفتوا صورها كتير، فدي حاجه ما ينفعش ما تعملهاش لما تروح هناك. من الحاجات برضو اللي ممكن تعملها في دهب بالليل هي رحله جبل الطويلات، ودي بنطلع على الجبل بنقعد قعده بدويه ونشرب شاي، وبتبقى قعده لذيذه كده وفيها مزيكا، وبيبقى ثمنها حوالي من 50 ل 80 جنيه على حسب انت وشطارتك وفصالك، وعلى حسب انتوا عدد كبير ولا صغير. اخر حاجه هنتكلم عليها هي الرحلات اللي ممكن تروحها من دهب، وفي رحلتين بالظبط هتكلم عليهم. رحله تسلق جبل سانت كاترين، وفي الرحله الثانيه ان انت تروح وادي الوشواشي. وانا عامل جايد كامل على نويبع ووادي الوشواشي، اللي عايز يتفرج عليه هتلاقوا اللينك فوق هنا، وهتلاقوا برده اللينك تحت في الديسكربشن. دي تقريبا معظم الاكتيفيتيز اللي ممكن تعملها في دهب، بجانب طبعا الدايفنج. لو عايزين تسالوا على اي حاجه ليها علاقه بالاكتيفيتيز او اسعارها او اي حاجه، اكتبوا لي في الكومنتس وانا هرد على كل الكومنتس اللي انتوا هتكتبوها. بس كده وصلنا لاخر سيكشن في الفيديو ده، وهو الاكوموديشن او السكن في دهب، وده هنتكلم عليه وعلى اسعاره كلها دلوقتي. اسعار السكن في دهب بالنسبه لمناطق تانية كتير تعتبر نسبيا رخيصه، بس برضو لو انت رايح في سيزون او في عيد او في حاجه كده هتلاقي الاسعار غاليه جدا. وانا الصراحه ما انصحش ان انت تروح في الاوقات دي، دهب بتبقى احلى في الاوقات اللي ما بيبقاش فيها ناس. خليني كده اكلمكم واحده واحده عن رينجات الاسعار بتاعه السكن في دهب. اول حاجه لو انتوا هتقعدوا في هوستل، فده سعره ممكن يتراوح ما بين 70 جنيه ل 120 جنيه، عمره ما هيعدي الرقم
الرقم ده. والهوستل ده بيبقى مكان فيه شيرد رومز او دورم، بتبقى اوض فيها مثلا 4 سراير او 6 سراير وبتنام مع ناس تانية في الاوضه. ده نسبيا ارخص نوع سكن ممكن تقعد بيه في ده. تاني نوع اكوموديشن هنتكلم عليه وهو الاوتيلات. ولو انت هتحجز حاجه في الممشى عامه في وقت مش سيزون، هتلاقي مثلا سعر الاوضه الدبل حوالي 250 300 جنيه، ممكن يوصل ل 350 جنيه. بس خليك عارف ان انت ممكن تفاصل، خصوصا لو انت مش رايح في السيزون. وبرده نصيحه لاي حد عامه هيحجز، ممكن تروح من هناك تحجز على طول، او ممكن تحجز اونلاين، وعلى طول الحجز اونلاين بيبقى ارخص من الحجز على الباب، او 90% من الوقت فعلا. فلو انتوا مش عارفين عامه الابلكيشنز اللي انا بستخدمها عشان احجز سكن وانا مسافر، فهتلاقوا فيه لينك فوق، وهتلاقوا برده اللينك تحت في الديسكربشن. خشوا عليه وشوفوا كل الابلكيشنز اللي انا بستخدمها وانا مسافر جوه وبره مصر. ثالث نوع اكوموديشن ممكن تقعد فيه، ممكن تأجر شقه، ودي برده هتبقى 150 200 جنيه في اليوم، وممكن تلاقي حاجات ارخص بكتير قوي. فلو انت بتدور على ابلكيشن تحجز من عليه شقق، فممكن تشوف اير بي ام بي. رابع نوع اكوموديشن ممكن تقعد فيه في دهب هو الكامبات، ودي بتبقى زي الحاجات اللي شفتوها في الفيديو بتاع نويبع وراس شيطان. الحاجات دي بتبقى موجوده فين في دهب؟ بتبقى موجوده في ابو جالوم والبلو لاجون. بتبقى اسعارها زي ما انا قلت بالظبط في السكشن بتاع الاكتيفيتيز. اخر نوع اكوموديشن ممكن تتعامل بيه في دهب هو ان انت تجيب الخيمه بتاعتك او التنت بتاعتك وتقعد بيها في هوستل. في هوستلز بتسمح ان انت تقعد بالتنت بتاعتك هناك، ساعات في اماكن بتسمح ان انت تقعد ببلاش مقابل ان انت تتطوع ان انت تنظف او حاجه، وفي اماكن تانية بتسمح ان انت تقعد هناك ب 50 جنيه في اليوم. وبس كده، ده كان سكشن الاكوموديشن بتاع دهب. لو عايزيني اعمل فيديو عامه بتكلم فيه عن ايه اكتر حاجات حلوه ممكن تاكلها في دهب، فقولوا لي في الكومنتس لو انتوا عايزين تشوفوا الفيديو ده. ودي كانت اخر حاجه في الفيديو. يا رب الفيديو كان يكون مفيد بالنسبه لكم، ولو في اي حاجه تانية عايزين تسالوا عليها ما تنسوش تكتبوها في الكومنت. ما تنسوش تعملوا لايك عشان انا بجد تعبت في الفيديو ده، وشير الفيديو مع اصحابكم اللي هتروحوا معاهم دهب، وبرضه ما تنسوش تعملوا سبسكرايب. Thank you so much for watching. We'll see you guys in another travel guide.